اخيرا ورسمنا يا صديقي، جبت لك النهارده لعبه يو اف ال اخيرا لاجهزه الاندرويد. صل على عزيزي في البدايه وما تنساش تدعي اخواتنا ربنا ينصرهم ويصبرهم ويحميهم. اهلا بك يا صديقي، انا احمد من قناه الدوك، وجبت لك النهارده اللعبه بتشتغل على كل الاجهزه حتى الاجهزه الضعيفه، وهتشتغل على جهازك بشكل كبير جدا. فصل على النبي وتدوس لايك وتسبسكرايب في القناه، ويلا بينا نبدا الفيديو على طول. اللعبه اللي معانا يا صاحبي هي باتش جديد للعبه دريم ليج سوكر 2019، محدث باحدث الاطقم والتعديلات لسنه 2024، وكمان بشكل لعبه يو اف ال او بتصميم لعبه يو اف ال. اول حاجه يا صاحبي دي واجهه اللعبه الرئيسيه، وزي ما انت شايف كده كريستيانو رونالدو، وعندك هنا التصميم بتاع يو اف ال، وده صديقي الواجهه الرسميه بتاعت اللعبه. وزي ما انت شايف كده الواجهه محدثه بشكل 2024، اللي هي القوائم صغيره شويه عن العاده يعني. خلينا بقى نكتشف كل قائمه لوحدها. تعالى هنا نخش على قائمه الترانسفير او التعاقدات. هتلاقي ان عندك موجود كل اساطير كره القدم تقدر تتعاقد معاهم بكل النسخ، يعني تقدر تتعاقد مع اي لاعب منهم بقى، رونالدو، اي لاعب برازيلي من الاساطير، اي حد. يعني جالنا بيليه دلوقتي 97 في الفريق. تمام. تعالى بقى ندخل كده على الخانة اللي بعد كده، ونخش على خانة الماي كلاب. عندك هنا الاستاد تقدر برضه تغيره زي ما انت ظاهر قدامك كده، تقدر تغير فيه وتشوف بقى هتعمل ايه. يعني شوف زي ما انت شايف كده تقدر تغير كل تصميم، برضه تقدر تعمل كل حاجة بالفلوس اللي معاك يعني. تيجي بقى هنا على الشعار، هتلاقي شعار يو اف ال الاحمر ومكتوب فيه يو اف ال اف سي، ومميز صراحة، يعني شكله كويس جدا. لو دخلت على الأطقم هتلاقي أطقم الفريق، عندك هنا الطقم الأحمر بتصميم مميز جدا من جانب المطور اللي هو صاحب قناة دي زد. هتلاقي عندك الأحمر الأولاني والأسود التاني والأزرق التالت، أخضر أول طقم حراس، وتاني طقم حراس الأبيض، وتالت طقم حراس وهو اللون اللي قالب على البنفسجي دوت. تعالى بقى نخرج كده ونشوف إيه اللي معانا بعد كده. أنا لو دخلت على الخانة بتاعة الخطة، التيم مانجر أو التيم التشكيلة يعني اللي هي الفورميشن، هتلاقي عندك كورتوا في حراسة المرمى، وعندك جوردي ألبا، وعندك راموس وفان دايك والكسندر ارنولد في الدفاع، دي بروين وتوني كروس في الوسط، وعندك ميسي ونيمار ومبابي، واخيرا كريستيانو رونالدو في الهجوم. عندك برضو في التشكيله اللي بره تير شتيجن، وعندك اليسون، وعندك ابراهيموفيتش يا جدعان، برضو من النسخ القليله جدا اللي فيها ابراهيموفيتش. وعندك هنا صلاح، وعندك هنا روني، وعندك محرز، وعندك ليفاندوسكي وتياجو الكانتارا، وعندك جاريث بيل ولوكاكو وفينيسيوس جونيور وهاري كين، واخيرا البرازيلي بيليه. تمام. فده الفريق اللي هيكون معاك، يعني طبعا بيليه مش هتلاقيه معاك عشان لسه متعاقد معاه دلوقتي. لو رجعت بقى كده خليني بقى اشرح لك حاجه بسيطه كده قبل ما ندخل نجرب الجيم بلاي. وهي يا صاحبي ان لو جهازك اندرويد اعلى من اندرويد 10 بشكل كبير، اللعبه او بشكل يعني بنسبه كبيره اللعبه مش هتشتغل عندك، عشان يعني في داتا، والداتا ما تظهرش على الملفات على اندرويد 11 وانت طالع لفوق يعني. لكن 10 و9 و7 و8 والاندرويدات دي الاندرويد، يعني كل الاندرويد في الرينج اللي انا بقوله دوت، من مثلا من 6 او 7 لحد 10 اللعبه تشتغل عندك بشكل طبيعي يعني. لو ما لقيتش طريقه بقى، لو انت اندرويد اعلى من 11 او اعلى من كده، فشوف طريقه على يوتيوب، لان انا مش هقدر اجيب لك طريقه صراحه. تعالى بقى ندخل كده على مباراة ونغير الطقم كده، نلعب بالطقم الأسود مثلا مقابل الطقم الأزرق. خلينا ندوس بلاي. تمام يا جدعان، يعني دخلنا كده للمباراة. صراحة الاستاد تصميمه كويس جدا يعني من جانب المطور صراحة. طبعا ما تنساش المطور صاحب قناة ديزي اللي هسيب لك برضه الرابط بتاعه في الوصف، تروح تروق عليه يعني لو مش مشترك عنده. طب تمام، خلينا نسكيب كده. ودي يا جدعان واجهة المباراة. يعني عندك هنا صراحة سلاسة، أنا حاسس بسلاسة غير طبيعية في المود ده بالذات، لأ مش عارف ليه. مش عارف بقى 60 فريم متفعل ولا إيه. خلينا. تمام. اقطع يا عم كده. خلي بالك برضه يا صاحبي من المميزات بتاعة المود دوت، إن الجيم نفسه أو المباراة الصعوبة يا جدعان بتاعته عالية عالية، فمش زي معظم المودات التانية أو أي باتش بنشوفه للعبة، فاهم؟ أو أي داتا يعني. فالميزة يا صديقي في الباتش دوت إن مصمم بصعوبة كويسة جدا نوعا ما، يعني عشان تقدر تنافس لو حابب إنك تلعب بقى وتستمتع. هتلاقي إن المود دوت الصعوبة بتاعته كويسة يعني. بس يا جدعان كده جربنا الجيم بلاي واكتشفنا إن هو مميز. تعالى بقى إيه نشوف الملفات هنلاقيها إزاي. تمام يا جدعان، دلوقتي جينا لطريقة تشغيل اللعبة ونقل الملفات. والطريقة دي يا جدعان خاصة بأندرويد 10 وأقل من 10. في بعض الأندرويد 11 ممكن يقبل الطريقة دي، فتعامل بقى لو انت اندرويد 11 او اعلى، فشوف لك طريقه على اليوتيوب. لان جهازي اندرويد 10 فمش هقدر اوصف لك الطريقه. خلينا ننزل كده يا صاحبي بعد ما تحمل الملفات اللي هتلاقيها في وصف الفيديو او في اول تعليق. حجم الملف تقريبا 550 ميجا. هتنزل الملف هيظهر لك في ملف الداونلود بالاسم اللي قدامك دوت. هتدخل على الملف كده،
هيظهر لك الملف. خلّيني بس أمسح الملف دوّة لإني استخرجته. خلّينا ندوس كده حذف. تمام يا جدعان، دلوقتي هيظهر لك ملف بالشكل اللي قدامك دوّة. سيبك من كل الحاجات اللي قدامك دي، هييجي لك ملف DLS mode UFL كلمة zip على طول أو ZIP من غير الواحد دي. أول حاجة هتدوس على الملف دوّة ضغطة كده، يعني هتدوس عليه مرّة واحدة كده، هيظهر لك الشكل اللي قدامك دوّة. هتدوس على أول كلمة دي اللي هي هتظهر لك كلمة عرض، هيظهر لك ملفين بالشكل اللي قدامك دوّة. هتيجي هنا على الملف التاني اللي هو الDLS mode UFL APK، هتدوس عليه كده مرّة واحدة، بعد كده هتدوس install أو تثبيت. الكلمة الأولى دي يا جدعان هتدوس عليها، بما إني مثبّت اللعبة فمش هاحتاج إني أثبّتها تاني. هتدوس على كلمة install بعد كده تثبّت اللعبة بشكل طبيعي. بعد كده يا جدعان هيظهر لك الواجهة دي من جديد أو تجيب الواجهة دي من جديد. هتدوس على الملف الأولاني ضغطة، بعد كده هتدوس على الكلمة التانية اللي هي بالعربي استخراج. هييجي لك استخراج هنا، هترجع واحدة لورا كده، بعد كده هتدوس على استخراج أو السهم الأخضر ده، هيحمّل معاك وهيظهر لك ملف بالشكل اللي قدّامك دوّة حجمه 20 ميجا. ركّز في حجم الملفات عشان تقدر تفرّق ما بينهم يعني. المهم هتدوس على الملف ده ضغطة واحدة، بعد كده هتدوس على كلمة عرض، هتظهر لك كلمة عرض بالعربي، هيظهر لك ملف بالشكل اللي قدّامك دوّة بطريقة يعني أبسط من كده ما شُفتش صراحة. المهم هتحدد الملف دوّة ضغطة مطوّلة عليه، بعد كده هتدوس على نسخ اللي هي الخيار التاني، بعد كده هتيجي هنا على السهم ده يا جدعان. السهم شُفت الملف ده، شُفت الملف ده؟ السهم اللي هو ده، هتدوس على السهم دوّة، بعد كده هتدوس على السهم كمان مرّة، وهتنزل تحت كده خالص هتيجي على ملف الأندرويد أول ملف، بعد كده هتخش على ملف الداتا اللي هو برضه أول ملف، وهتيجي يا صاحبي تدوس على العلامة الخضرا دي، وتحدد الخيار دوّة، وبعد كده تدوس على آخر خيار. ده لو ظهر لك، لو ما ظهرلكش قشطة عادي يعني عشان أنا ناقل ملف قبل كده فجالي استبدال الملف. فبس يا صحاب كده أقدر أقول لك هتشتغل اللعبة معاك بدون أي مشاكل وبدون أي تعقيدات. لو أنت أندرويد 11 أو 12 أو 13 أو 14 أنصحك تشوف طريقة تانية على يوتيوب أو بشكل قطعي كده. اللعبة مش هتشتغل عندك لإنها بتشتغل على الأجهزة الضعيفة، ولو اشتغلت على الأجهزة القوية بتكون النسخة الرسمية دريم ليج 2019 النسخة الرسمية اللي بتنزّلها من أي مكان بقى يا جدعان، هي شوف لها طريقة. فبس يا أبو الصحاب ده كان فيديو النهارده عرّفتك فيه على طريقة تجربة لعبة UFL أو باتش لعبة UFL على جهازك الأندرويد بحجم صغير جدًا وبدون إنترنت على جهازك الأندرويد. لو استفدت من الفيديو ما تنساش تروق عليَّ بلايك واشتراك في القناة، واستناني في فيديو جديد إن شاء الله، مع السلامة.